الو، ها ابويا، تاكسي تاكسي. حبيبي، انا هسه طالع للمطار، اي رايح للامارات. لا لا لا، بس دا اشوف ذني العمارتين بدبي وين وصلوا بيهن. اي حبيبي، وما وصيك، ترى الحاويات وصل للبصرة، اريد الولد يوقفون على التحميل وعلى التفريغ. اي لا لا، ما تأخر بدبي، ثاني يوم اروح لألمانيا. اي اكيد اكيد، وما وصيك، هذا صاحبك اذا دخل ويانا ب5 مليون دولار احنا مطمنين، ولو حكي بيناتنا حتى لو دخل ب3 مليون 2.5 احنا هم ربحانين. نعم، يلا بعد اني ما وصيك، يظل التليفون بيناتنا، زين؟ ماشي ابن السبع، يلا تشاو تشاو. هلا حبيبي، الله وياك، يلا هلا يابا. عمي، وين توصل؟ حبيبي، للمطار، ايش قد تأمر؟ 15,000. عمي، ايش دعوة؟ صدق كذب؟ هي كروتها يا عمي. عمي، شنو هالجشع والطمع؟ هي كروتها 8000. عمي، والله بعيد المطار، هي هاي كروتها. عمي، 8. عمي، راح اجي وياك، اعطيني 12. يابا، 8 8. لا، صار لك ساعتين، 5 مليون دولار، 10 مليون دولار، صعدن حاويات ونزل حاويات، اصلا وقفت لك دقوم نزل فقر، دقوم نزل زين. ما لازم. شي فقر. اصلا انتم تطردون النعمة. امشي، اعطيش نعمه ما اريدها. ما لازم. قر. دخل اروح للمطار، دخل اروح نص الشارع، كان قال لي تاكسي ب5000. هاي شنو؟ وين الموبايل؟ لا لا، بس بدي اشوف ذني العمارتين اللي بدبي وين وصلوا بيهن. لا، صار لك ساعتين، 5 مليون دولار، 10 مليون دولار، صعدن حاويات، نزل حاويات، دقوم انزل، دقوم انزل فقر، قوم قوم انزل. ما لازم، لا ما قلت انا صوتي وقفت لك قبلها، مال امشي انزل فقر، انا صوتي وقفت لك، امشي انزل فقر، امشي. يلا. عمر كان ما إيه، حاكي. تعال. من يوم اسكت لك، هذا محمد، هذا عادل امام وجهه ما اقدر، لازم اضحك، راح ابقي كواليس.